المرمى اليمني سعود عبد الله في حديث مع حائط الصد، والكرة الآن لأسود الرافدين، ترسل خط، الله الله، سواها ضرغام العراق وسجل هدفا أولا من لعبة ثابتة جميلة. أسود الرافدين يبحثون عن العلامة الكاملة في البطولة، التهموا النقاط الثلاث أمام السعودية وأمام الكويت ويحلون بالعسل اليمني الليلة. لاحظ الكرة الماضية، نعم نعم ضرغام هو اللي أرسل الكرة بهكذا صورة حلوة بالعقل، حطها بالعقل واستقرت في الشبكة اليمنية، وتقدم العراقي في هذه اللحظات بهدف. وقد فرح هذا الرجل حكيم شاكر، ابتسامة حكيم العراقيين اليمني، قال لهم بجيب لكم فوز، لكن عندنا كرة خطيرة وفرصة ومحاولة، هالزيج الثاني العراقي يسجل 2 عن طريق الهداف، هو حمادي أحمد، هو اللي جاب الجول الثاني. حمادي أحمد سجل ابتسامة ثانية للعراقيين. العراق فن، العراق متعة، أبناء دجلة والفرات يواصلون الإبداعات العراقية في البطولة. هالسيج الثاني، وقد أتى الهدف الثاني في هذه اللحظات في الشبكة اليمنية، وصلت واهتزت مرة أخرى. إنها.